دابا بيني وبينك دابا ضايع ولا ما ضايعش في هاد البلاد هادي؟ ضايع. انا خصني نكون شي في هوليوود، شي موفي ستار، ولا بعدا اي بوليوود بعدا، ولا شي حاجه. ضايعين اصاحبي في هاد البلاد. اذا اخوان اخوات، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. فيديو جديد، ادوات جداد، مهارات جديده، ديما الجديد. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نوريك واحد النقطه، او غادي نشرح لك كيفاش تزيد واحد الحاجه الفيديوهات ديالك اللي غادي تخليهم يعني هيوج ديفرنس، واحد الفرق كبير ما بينهم وما بين فيديوهات ديال الناس اخرين اللي كيجينيريو فيديوهات في الاي اي، اللي هما ساوند افكت او المؤثرات الصوتيه. مهمه جدا. هاد الفيديو اللي شتي دابا قديته بنفس الطريقه اللي شرحت في الفيديو اللي داز، مع اكتشفت واحد اللعيبه زويونه غادي نشرحها لك دابا في كروك، لان غادي تنقص علينا الخدمه بزاف. زائد ساوند افكت، كاع هاد الاصوات اللي سمعتي في هذا الفيديو ماشي من كروك، انما انا اللي مشيت جبت دوك الاصوات وزدتهم للفيديو. وفعلا فرق كبير ما بين الفيديو الاصلي والفيديو ملي كتزيد ليه ساوند افكت. اذا كيفاش تزيد هاد الساوند افكت، وكيفاش تزيدهم في الفيديو ديالك وتحطهم، وكيفاش تاخذهم مجانا بلا ما تخلص حتى شي حاجه، ودوك الحوايج الزوينين اللي كيعجبوكم. دونك هادشي اللي غادي نشرح في هذا الفيديو. انما قبل ما نبدا، واحد الحاجه مهمه بزاف، بغيت نطلب منك واحد الطلبه، انك تقاد فيديو او تقادي فيديو بديك الطريقه اللي شرحت في الفيديو اللي داز، يعني بالكروك، انك دير فيديو ديرو كونتينيوشن ديال 30 ثانيه، وتضيف عليه هادشي اللي غنشرح في هذا الفيديو دابا، ديال كيفاش تزيد الساوند افكت. اوكي، وبغيتك تصيفطوا ليه، اما انك تصيفطوا ليا في الايميل، او انك دير القناه، دير شي قناه، حل شي قناه وحط فيها هذيك الفيديو، وصيفط ليا لو لين ديال الفيديو في القناه، او ديرو في الكومونتير، اما في الايميل اللي كيبان دابا في الاكرون، او في الكومونتير. وانا الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نبين دوك الفيديوهات، غادي نهضر عليهم، غادي نعطي الراي ديالهم، غادي نقول لك شنو الحوايج زوينين، شنو ما كذا. وكذلك غادي يكون واحد الاشهار زوين للقناه ديالك، الا بغيتي الناس يدخلوا يتابوناو عندك، يعني كدعم اضافي ليك باش تبدا ان شاء الله في هذا الموضوع ديال الاي اي، باش تعرف الفرق ديال يعني ما بين فيديو بلا ساوند افكت او تاثيرات صوتيه وفيديو. بغيتك شوف هذا الفيديو قديته ديال 10 ثواني. غنوريك الفيديو الاصلي اللي هو قديته فقط بالاي اي، ما زدت ليه حتى شي حاجه بالصوت ديال كروك، وما بين الفيديو اللي انا درت ليه ساوند افكت، وشوف الفرق. اذا هذا اللي ما فيهش ساوند افكت. فوالا. ودابا سمع اللي فيه ساوند افكت. واو، شتي فرق كبير بزاف. واحد زدت لي تقريبا شي 8 ولا 9 ديال الاصوات اللي ما كانوا، اللي ما كاينينش، وبدلت حتى دوك الاصوات اللي كانوا حيدتهم ودرت كلهم اصوات ديال ساوند افكت، والفرق فعلا يعني رائع جدا. وحتى ديك الفيديو الاولاني اللي شفتيه ديال الطوموبيلات وديال كيتزاحموا في وسط الطنال داك الشيء كامل ساوند افكت. اذا غادي ندير واحد ليكزومبل بسيط باش نشرح نيت واحد الخاصيه اكتشفتها هكذا في كروك زويونه، باش تنقص علينا الخدمه مقارنه مع داك الشيء اللي شرحت في الفيديو اللي داز. وعاد غادي نوريك منين تيليشارجي دوك الساوند افكتس، وكيفاش تستعملهم مجانا، يعني بلا ما تخلص حتى شي حاجه. اوكي، فوالا. ما اي خصنا شي مثال نخدم لك على شي اكزومبل باش نشرح لك هذوك الحوايج بجوج. اذا الموقع اللي كناخذوا منه الصوت ساوند افكتس او تاثيرات صوتيه هو اوديو جانجل، دونك راه كاين الرابط ديالو لتحت في الديسكريبشن. هنايا غادي نقول لي مثلا اعطيني مثلا، ناخذ شي، نقول لي خص شي حاجه اللي يكون فيها ساوند افكتس. نقول له مثلا give me a prompt to generate a video of like someone يحل باب مثلا opens a door and close it and put مثلا keys on table. مثلا يحل الباب ويسدو ويحط بحال دابا شي واحد to generate a video of someone enters home opens the door close it، تيدخل الدار يحل الباب يسدو ويحط السوارت. نشوفوا دابا الصوت اللي يعطينا هذاك، ونشوفوا حنا الا زدنا ليه التاثيرات الصوتيه كيفاش غادي يكون. تبع معايا، مهم بزاف، تيقني مهم بزاف. يعني فرق كبير ما بين الفيديوهات اللي كيكونوا مخدومين بالتاثيرات الصوتيه والفيديوهات اللي كيكونوا مخدومين غير بالاي اي. اذا هذا هو البرومبت. غادي نجي لهنايا ايماجين، غادي نمشي لايماجين، غادي ندير البرومبت هنايا. دونك عندك هنا تصويره او فيديو، غادي نختار فيديو، نخليه نيت شورت وندير جينيريت.
واحد النقطة مهمة بزاف بالنسبة للتصاور، يعني كروك هو مزيان بالنسبة للفيديو، كيجينيري دي فيديو زوينين بزاف، ولكن بالنسبة للتصاور غادي خصنا نستعملوا أداة أخرى باش أننا نبقاو نجينيريو التصاور، وباش يكون داك الكونسيستنت كاركتر. لقيت مشكل، شنو هو المشكل؟ بحال دابا مثلا الا عندي طوموبيل بحال ديك الفيديو اللي قديت، الطوموبيلات غاديين يعني الكاميرا شاداهم من القدام والطوموبيلات جايين جهة الكاميرا. انا بغيت مثلا من بعد ندير واحد اللقطة اللي الكاميرا شاده اللور ديال الطوموبيلات، يعني جايين من بعد الشاط الاخرى تكون الكاميرا مورا الطوموبيلات، اوكي، هما غاديين وهي تبعهم، باش انك تاخذ ديك اللقطه الاخرانيه ديال الكاميرا قدام الطوموبيلات وتجينيري هي كملت الفيديو وتجينيري ديك ديال مورا الطوموبيلات. تما كتلقى مشكل بزاف، كتلقى مشكل وما كيكونش داكشي كونسيستنت وكيتخربق بزاف ديال الحوايج. يعني حنايا باش نقادو فيديوهات زوينين بكروك خصنا نعطيوه التصاور، والتصاور غادي نجينيريهم بواحد الاداه اخرى ان شاء الله اللي غادي نشوفوها في الفيديوهات الجايه، غادي نهضر عليها كيفاش تجينيري دوك التصاور، دوك الكونسيستنت كاركتر، نفس الشخصيات يبقاو مستمرين، نفس ستيل ديال الكاميرا ديال الشكل ونفس داك الشيء كامل. يعني هادو مهمين بزاف، فاشترك او اشترك الا ما اشتركتش في القناه باش يبقاو يوصلوك، باش تتبع معنا دغيا، باش منين نبداو البروجيات ان شاء الله نبداو نخدموا على البروجيات تكون واجد. يعني هادشي شي بازيك خصك تكون عارفه فاش نبداو ان شاء الله، ما غاديش نبقى نشرح هادشي في دوك البروجيات. اذا ها هو الفيديو، دخل شوف دق ها دق. دابا هذا ناخذو حنايا ونحاولوا دابا نزيدوا ليه الساوند، نبدلوا ليه الساوند افكت ديالو. اذا واحد النقطه مهمه بزاف بالنسبه لديك الفيديو اللي داز، كنت شرحت بانه باش دير مثلا لقطات متسلسله اش كدير، كتاخذ الفيديو كتمشي ديرو في واحد الاداه اخرى وكتاخذ مثلا هذيك اللقطه الاخرانيه ديال الفيديو هي اللي كتستعملها باش هاد لوبيراسيون كامله يمكن لك ديرها بسهوله في كروك نيت بلا ما تحتاج لاداه اخرى لا حتى شي حاجه. هذا واحد الاكتشاف زوين اكتشفته. كيفاش كدير؟ كتجي مثلا الشاط الاخرانيه هنايا وكدير كليك دروا، كدير كابي فيديو فريم، اوكي، وكتجي الايماجين هنايا ثاني وكدير باست فريم، باست. ها هو دونك ها هو عطانا دابا التصويره. انا نقول ليه مثلا شي حاجه، وانا ندير غير ميك فيديو نشوف اش غادي يدير هو. تقدر دير لي ميك فيديو هو كيدير شي حاجه من عنده. اذا بكل بساطه بلا ما تحتاج تيليشارجي وسير وقطع وهز التصويره وعاود ديرها وعاود كدير غير كابي فريم وتمشي ايماجين كولي فريم كيعطيك التصويره وكتكمل. هذه شي حاجه زوينه بزاف عجباتني. وهذه القضيه ديال اش دي راه تريال كي قلت، يعني كيعطيوك السيمانه تريال، دونك ديرها خذ تريال واستعمل هادشي اللي شرحت دابا باش تقاد الفيديو ديالك تكون اش دي واحد 20 حتى 30 ثانيه، دير فيما عند 4 ولا 5 ديال 6 ثواني 6 ثواني 6 ثواني، زيد لهم ساوند افكت بهذه الطريقه اللي نشرح دابا في هذا الفيديو، وصيفط لي الفيديو ديالك ان شاء الله باش نشرها في القناه، يعني في الفيديو الجاي او في الفيديوهات الجايين. صافي عاود هز سميتو عاود خارج، حتى هي مزيانه. دخل حطو عشان تفكر شي حاجه وهز الفيديو عاود خارج مثلا. اذا فين تلقى بحال دابا الفيديو اللي داز والفيديوهات الاخرين فين كتلقاهم؟ كليكي على التصاور، كليكي عليهم ها هما هنايا كلشي دوك التصاور اللي كتجينيري كلهم كاينين هنايا. فوالا غادي ندير نكليكي، غادي نتيليشارجي هذا، غنجي لهنا الديسكتوب، ندير نيو فولدر، ندير مثلا مان اي حاجه باش غادي ندير ليه 001، اوكي، وغادي نمشي ثاني نكليكي هنايا، نكليكي على الفيديو الثانيه تيليشارجي وندير ليه مثلا 002 او 02 او سمي اللي بغيتي. فوالا دونك حنا تيليشارجينا الفيديوهات ديالنا، نحيد هذا. دابا غادي نمشي لكاب كات نيو بروجيكت. فوالا اش غادي ندير؟ غادي ندير امبورت ديسكتوب مان، وغادي نهز هاد جوج فيديوهات هادو اوبن. فوالا نجرهم هنايا نحطهم، نديرو السماعات في ودنينا وندير بلاي. باقي كنسمع الصوت، باقي خدام هنا، حبس. فوالا اذا عاود هزهم ثاني، عاود ما علاش دار ليا كوريانو، قلت ليه ما ندير ليا كوريانو هو مكانته. اوكي الوغ دابا اش غادي نديرو؟ الباب بعدا، شتي واحد الصوت ديال الباب بعدا خايب. دونك اش غادي نمشيو للاوديو جانجل. دونك هنايا فين نبقاو تيليشارجيو، غادي ندير مثلا
نقول له مثلا I need help ولا your help with sound effect. هنا كنقول اعطيني الكي ووردز نقلب عليهم في داك اوديو جانجل. let's start with exterior door open. الباب ديال برا يتحل. انت دابا هنا في اوديو جانجل ما تقدرش تقلب مثلا بالعربيه ولا بالفرنسي ولا بشي لغه اخرى، لان الاخوان بعض المرات قالوا لي علاش كطابي بلونجلي هكذا، لان لونجلي الا كنت هادشي ديال مجال الانترنت ولا اي اي ولا الديجيتال اون جينيرال، من الاحسن بقى تخدم بلونجلي وتعلم شويه شويه. ما محتاجش تكون كتهضر بلونجلي ولا كطير في لونجلي، راه هي لا باز، شي حوايج بسيطه هو اصلا كيفهم. هادشي اللي كنكتب ليه انايا دابا راه والو، راه شي واحد اخر كيهضر بلونجلي راه كنبان ليه كنخربق. واش فهمتي؟ يعني ماشي شي حاجه اللي هي لا باز. كتب ليه جوج كلمات ثلاثه او استعمل شات جي بي تي باش هو يترجم لك. كتب ليه انت بالعربيه بالفرنسي قول ليه ترجم لي اللونجلي مثلا ولا شي حاجه بحال هكذا. او فاش كتكون كطلب منه شي حاجه قول له كتب لي لي موكلي ولكن كتبهم لي بلونجلي مثلا، او كتب لي الكلمات المفتاحيه ولكن كتبهم لي بالانجليزيه مثلا ولا شي حاجه. exterior door opens and a latch reaching soft metallic crunch key to if use a door handle turn metal door door open. عاد ندير مثلا here house door open مثلا. هنايا واحد النقطة سيرش، غنكليكي على سيرش. شوف هنايا قبل ما نبداو نشوفوا الاصوات، واحد النقطه مهمه بزاف باش ما يكونش عندك المشكل ديال الكوبي رايت، خصوصا اننا غادي نتيليشارجيوهم وغنحيدوا منهم ديك اوديو جانجل الواتر مارك يتسمى، كتبقى تسمع اوديو جانجل. سمعتي ديك اوديو جانجل هذيك الواتر مارك باش ما تقدرش تستعملها. دونك غادي نوريك واحد الاداه اللي هي كتحيد داك الواتر مارك باش تستعمل سميتو اللي بغيتي، ولكن اهم من الواتر مارك هو الكوبي رايت. دونك خصك ضروري تهبط لتحت هنايا ودير نو لهادي انكلود بي ار او ميوزيك، دير ليها نو صافي. دابا هذيك مزيان، دابا هادو مزيانين ما كيكونش فيهم كوبي رايت. اوديو جانجل. اوديو جانجل. اوكي اوديو جانجل. اوديو جانجل. نعاود نشوف الفيديو شحال تقريبا. يعني هو ماشي غير الصوت ديال الباب يعني كيتحل. اوديو جانجل. عفوا اوديو جانجل. اوديو جانجل. اوديو جانجل. اوكي اوديو جانجل. اوديو مزيان. جانجل. هاد هادي ديال الباب كيتحل عجباتني هادي. وهذه دابا الى لاحظتي ان داك الصوت اللي بغينا ما فيهش ديك اوديو جانجل، ما نحتاجش نستعمل ديك الاداه كاع. دابا غناخذ هي ديك لابارتي اللي بغيت، غادي ندير له داونلود، غادي نمشي مثلا للديسكتوب مان، غادي ندير واحد الدوسي نسميه اس اف اكس ساوند افكتس. اوكي وغادي ندير مثلا نسميه 001 ولا نسميه باش نعقل مثلا ندير 01 دور باش نعرف كل الصوت ديالاش. اوكي غادي نجي لكاب كات هنايا ثاني تاق امبورت. فين كدارت امبورت؟ هنايا امبورت هاي ساوند افكت وغادي ندير دور. اوكي غادي ناخذ هذا نحطو هنايا. انا بغيت غير ديك لابارتي اللي هي سواء هنايا اوديو جانجل. مثلا بغيت غير هاد لابارتي هادي. اوبس كونترول زد. غادي ندم علاش ما خدمتش بريمير برو مثلا بحال هكذا. غادي نحط هنا خلي دابا الصوت ديالو الاصلي حتى من بعد عاد نمسحو مثلا دابا. لا باقي خصها تزاد حتى لهنايا تقريبا. راه ديجا يبان لك الفرق. خصنا نحيد واحد شويه كتسمع ديك اوديو جانجل كونترول زد. نكبر هذا صبر نكبر هذا ونرجعو هنايا باش نتحكم فيه مزيان. فوالا شوف اوكي بحال هكذا. عينك ميزانك انت كتسمع وكتشوف.
باقي خاص شويه حتى يحبس الباب. انت فاش يحبس الباب خاص يوقف الصوت. هنايا تقريبا هكذا بحال هكذا. يعني هاي خصنا نقصوا شويه من داك الصوت. مزيانه صافا. ودور كلوز عاوتاني كيتسد، عاوتاني الباب كيتسد. مثلا نشوف Audio Jungle. Audio Jungle. واخا نفترضوا هذا بغينا نستعملوا هذا عجبنا باش ما نطولش الفيديو بزاف لاننا كياخذ الوقت باش تبدا تقلب على كل صوت اكسيتيرا. دونك غادي نتيليشارجي، غادي ندير لي مثلا 0 دور مثلا 0.2 حتى هو نديرو دور مثلا باب سيف. دابا شنو هي الاداه اللي كنهضر عليها؟ هي هادي سميتها xmenus.pro/ai. ما عليناش، راه اللين ديالها راه كاين في الديسكريبشن لتحت. كتكليكي على سيليكت فايل كتجي لي هنايا شحال ديال الاصوات اللي درت لداك ديال القهوه، غير داك 10 ثواني شحال ديال الاصوات كنتيليشارجهم وكنقادهم. ديسكتوب مان غادي نمشي ساوند افكتس وغنمشي لهنا لدور جوج. اش كيدير هو فيما بان لي شي يعني هذا كيدير الموسيقى باش كيحيد الانسترومونطال على الغنى. فهو اش كيدير؟ كيحيد الصوت وكيخلي الانسترومونطال ولا الافكت. هادشي اللي كيدير. دونك كيدير اوديو جانجل صوت، دونك هو كيحيدها. انت دابا هذا هو اللي بغي انت راه باقي كتسمع قليلا اللور، ولكن الا حطيتها الفيديو ما تسمعش. وهذه Audio Jungle. Audio اوديو Jungle. جانجل شي حيدها، فرقهم واخا صافي مزيان. دونك هنايا الا درتي ادر كتيليشارجي هذيك اللي بغينا، درتي فوكال كتيليشارجي الصوت. حنا بغينا غير ادر هذه الاولانيه، غادي ندير ادر هاد تيليشارجا، غادي نديرها فوق منها يعني تيشونجيها بحال هكا. فوالا نرجع دابا لكاب كات، ربما نشوف نعاود نسمع هذا الصوت هذا. هذا مزيان عجبني صراحه. وجات مع ديك البواني رد البال، هذه زوينه صدقات صراحه. شوف فاش كيدور البوانيه كيتسمع ديك قرا واحد الصوت البوانيه هنا. سي والله الا جات واعره والله. خليها مزيان. غير هو نزيدو الاخر ما عليناش، نديرو امبورت هذا دور نسمعوه مثلا. فاش كيرد الباب هو ما تسدش عندنا حنايا هنايا في اللقطات دابا كيفاش نرجع للفيلم دابا؟ هذا هو السؤال. هذا هو السؤال. نكليكي عليه صافي. واخا الا زدنا، الا زدت مثلا بحال دابا مثلا الا درت واحد لابارتي هنايا، هذيك لابارتي شي كبير بزاف هذا زيرو حيت قطعت منه قبيلات كنت مصغره. ندير مثلا ناخذ منه Audio Jungle. Audio Jungle. هاد في الاخر. ما ديش عليا هكذا باش نشرح لك اش من الصوت اش نسمي لك. انت زعما فاش الباب راجع، انا لا فراني شويه عاد يبدا الصوت. صبر هكذا بحال هكذا مثلا نشوف بقى تقريبا شتي. مزيانه صافا. Audio. ما عليناش. اوكي دابا الخطوات نورمالمون الا بغيت نزيد لي نزيد مثلا فاش يحل الباب ولا فاش يسد يكون بحال الصوت ديال برا. انت فاش يكون حل الباب تسمع الصوت ديال برا، وفاش يسدو ما يبقاش الصوت ديال برا. هذه زوينه هذه القضيه هذه. بحال هاد الحوايج صغيورين ما تحقرهمش. هاد الحوايج صغيورين كيديروا فرق بنادم اللي تعجبو الفيديو وما عارفش علاش عجبه الفيديو. غادي ندير امبيانت اكستيريور امبيانت مثلا اكستيريور امبيانس مثلا لامبيونس ديال الشارع مثلا على برا، ولا اكستيريور امبيانس. ما درتش خصني امبيانس بحال هكذا. اوكي نشوف. Audio Jungle.
لا ندير هاوس اكستيريور امبيانس. اكستيريور امبيانس يعني لامبيونس ديال الصوت من برا الدار. And we're back here. Audio Jungle. Audio مثلا Audio Jungle. مثلا نقولوا هذا عجبنا، مثلا غادي نجي هنايا طاق داونلود بريفيو 03 ندير مثلا امبيانس ولا شي حاجه بحال هكذا، اي حاجه ما يهمش. غادي نجي لهنايا غادي نكليكي على ابلود مور سيليكت فايل امبيان 8 مينيت. على شحال فيه هذا؟ على شحال فيه هذا؟ اي طويل بزاف 9 دقائق. لا لا بحال هذا Audio Jungle. هذا الاشغال على برا ولا شي حاجه. مزيان بحال هذا نقدر ناخذ غير ديك لا بارتي اللي فيها ما فيهاش اوديو جانجل بلا ما نحتاج 003 اس اي اس. اوكي امبورت هنايا 003 ها هو. ما عرفت كيفاش نقدر نقطع منه هنايا صراحه، ما عليناش نحطو هنايا. اوكي غادي نكبر تاني على فين هذيك اللقطه اللي Audio Jungle. ما عرفت فين هذيك اللقطه. لا صبر لا بزاف هكذا، غير هنا نشوف هنا بحال هكذا مزيان. اوكي ناخذ غير هاد لابارتي هادي مثلا. اوكي غادي نقطع هنايا هاد لابارتي ندير لها ديليت. غادي نجي هنا غادي ندير مثلا انا بغيت فاش يسد الباب يتحبس هاد الصوت هذا. لا هنايا خص يحبس. دابا عندنا فيها ديك اوديو جانجل هنايا ونقص الصوت ديالها، نجر هذا شويه لتحت هكذا، نقص واحد 5 دي بي ولا 7 شي تسمع بعيد. مثلا هاد الزر راه كتسمع ديال الصوت ديالو هو ديال الفيديو. نحيد له الصوت كاع نقصو حتى الاخر، وهنا نقصو حتى الاخر. اجي دابا نشوف هذيك السده ديال الباب خصني ندير لها شي كلوز دور طرق. هذا شتي ديك الطرق تسمع ديك الطرق ديال الباب ويتقطع الصوت ديال برا، والصوت ديال برا نقدروا نزيدوا نقصوا منه نديروا غير خفيف هكذا خفيف. مثلا نزيد نشرح طق ندير كلوز دور. نجي هنايا نقول لي مثلا دور كلوز هاوس ولا دور هاوس دور هاوس دور كلوز شي طرق مثلا ولا شي لعيبه. اوش Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. ايه Audio Jungle. شوف Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. هذه Audio مزيانه Jungle. ديال تسد الباب هذه عجباتني. Audio Jungle. كليكي عليه باش يتحل. Audio Jungle. اوكي ندير لي داونلود صافي. غادي نزيد غير هاد الصوت هذا ونحبس. راك انا المهم عندي هو تفهم، من بعد انت كمل من راسك، يعني انت والكرياتيفيتي ديالك. قاد الفيديو اذا غادي نجي لهنايا ابلود انذر فايل سيليكت فايل 004. اذا كيف قلت ما تنساش انت دابا عندك كلشي لي زوتي كلهم عارفهم دابا، جينيري تصاور جينيري الفيديوهات، لصق الفيديوهات مع بعضياتهم، زيد لهم الساوند افكت وصيفط لنا الابداع ديالك نشوفوه. يلا كلشي عباد الله يتفرجوا في الابداع ديالك. الا كنتي كاع بديتي درتي شي قناه ديروا في القناه ديالك وصيفط لي الرابط كي قلت، ولا صيفطوا
في الايميل، وان شاء الله غادي نبقى دائما وقت ما وصلوني فيديوهات غنبقى نديرهم هما الاولانيين هكذا يبانوا يعني بحال كوموند، بحال نبقى نعلق عليهم ولا نبقى نعطي الراي ديالي فيهم، او فقط ندير لهم اشهار هكذا. الناس الا كانت شي حاجه زوينه عباد الله تعجبهم يدخلوا يتابوناو عندك في لاشين ان شاء الله، علاش لا. دونك صيفطوا لي الفيديوهات ديالكم. فوالا زعما ولا كيبان لي بحال شي سقطه. هادي تسد صافي مزيان. دونك ندير ادرز، نتيليشارجي، ندير مثلا دور كلوز. زوين هادشي والله الا ممتع والله. كتحس هكذا بحال شي حاجه كرياتي، كتخلق شي حاجه هكذا زوينه كتخترعها، احساس واعر، تكون هي فكره وكتشوفها قدامك. فوالا انا غادي هنايا خاص ديك اللقطه ديال فاش يتسد الباب هنايا تنشوف. لا اذا خصني وفات عرفتي شنو غندير؟ ندير هنا لتحت نشوف البلاصه طن فاش غادي طق. نشوف دابا شويه خصها واحد تحرك واحد شويه لهنايا مثلا، واحد بزاف حركتها بزاف يمكن. نشوف دابا فوالا، ونحيد هاد الطرف هذا ما بغيتوش، نخلي راه هاد لابارتي هادي. نشوفو دابا من الاول. مزيان. نقدر كاع نزيدو نقصو شويه من هذا من هنايا مثلا، ندير لي واحد ناقص 15 مثلا باش يبان هي شويه ديال الفون. مزيان. هي طق دابا تسمع الباب تسد مزيان. واخا هاد البيبان صراحه ما كيديروش داك الصوت، ولكن المهم سير. هادا شويه لامبيونس هنايا. اوكي الوغ اخر حاجه بغيت نزيد الخطوات ديالو، مثلا الصباط هكذا دير مثلا فوت ستيبس اون وود، يعني خطوات على الخشب، ديك طق طق فاش يدخل تسمعوا دوك الخطوات ديالو. مثلا تقدر تكون شي حاجه اخرى انت بحال هكذا، وكتبقى غادي لقطه بلقطه. عاد من بعد ثاني طرق السوارت ترترن، داك الصوت ديال السوارت مثلا كيتحطوا عاوتاني فاش يهز السوارت، عاوتاني الخطوات ديال رجليه هو غادي، الباب كيتحل الى اخره. وهكذا كتخرج فيديو واعر بزاف. زيد لها من بعد شويه الموسيقى دو الفون، زيد لها شي حاجه الا بغيتي من بعد، وفي الاخر كيخرجوا لك فيديوهات زوينين. غنعاودو نسمعوا هذاك ديال القهوه ثاني اخر مره بالساوند افكت. فوالا يلا كنتسنى نشوف الابداعات ديالك ان شاء الله، صيفطهم لي كي قلت. وشكرا لك على المتابعه، نتمنى ان شاء الله تكون استفدتي وتعلمتي شي حاجه جديده. الى عجبتك الفيديو ما تنساش دير جيم كومونتير وخلي لي يعني كومونتير مهم عندي هما لي كومونتير. اوكي شاركوا معايا الفيديوهات ديالكم كي قلت، سواء في الايميل او اللين ديال الفيديو نخليه في الكومونتير باش نشوفوا يدخلوا حتى الاخوان حتى هما يشوفوه. شكرا لك بزاف، تلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.